السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن واحدة من أهم علامات البلوغ عند الإناث، وهي الدورة الشهرية، حيث يعد عدم نزول الدورة الشهرية أو انقطاعها أثناء وبعد مرحلة البلوغ أمر مخيف عند الإناث، وذلك لأنها بتمثل واحدة من أهم علامات البلوغ، وعلامة تعكس مدى انتظام الهرمونات الأنثوية. أنواع انقطاع الدورة الشهرية تتمثل في 4 أنواع. النوع الأول وهو انقطاع الدورة الشهرية لسبب فسيولوجي. النوع الثاني وهو انقطاع الدورة الشهرية لسبب وهمي وغير حقيقي. النوع الثالث وهو انقطاع الدورة الشهرية الأولي. والنوع الرابع وهو انقطاع الدورة الشهرية الثانوي. النوع الأول وهو انقطاع الدورة الشهرية لسبب فسيولوجي، وهذا النوع له أسباب عدة. رقم 1، عدم وصول البنت إلى السن الحقيقي لسن البلوغ، حيث يبدأ سن البلوغ عند 10.5 من عمر البنت، ويبدأ نزول الدورة الشهرية بعد 2.5 من ظهور تطورات الثدي. وللعلم قد يحدث هذا البلوغ عند سن 8 من عمر البنت، ويعد هذا البلوغ مبكر. وقد يكون هذا البلوغ المبكر طبيعي، وهذا نسبته كبيرة جدا. وقد يكون هذا البلوغ المبكر نتيجة وجود مرض مثل قصور في الغدة الدرقية وغيره. وبالتالي إن ظهر علامات البلوغ قبل سن 8.5 من عمر البنت، فيجب عرض البنت على طبيب النساء. رقم 2، قد يحدث هذا الانقطاع أثناء الحمل. رقم 3، قد يحدث هذا الانقطاع نتيجة الرضاعة. رقم 4، قد يحدث هذا الانقطاع نتيجة وصول السيدة إلى مرحلة سن اليأس، حيث يتراوح سن اليأس ما بين 41 سنة إلى 52 سنة، ويختلف الوصول إلى سن اليأس تبعا لعدد البويضات التي توجد داخل المبيض. السبب الخامس وهو قد يحدث هذا الانقطاع نتيجة استخدام الفتاة أو السيدة لبعض من الأدوية. النوع الثاني وهو انقطاع الدورة الشهرية لسبب وهمي وغير حقيقي. يحدث هذا النوع عادة عندما تصل الفتاة إلى مرحلة البلوغ ويظهر عليها جميع علامات البلوغ، مثل ظهور تطورات في الثدي وظهور شعر العانة وشعر الإبط، ولكن لم تنزل عليها الدورة الشهرية. وعدم نزول الدورة الشهرية هنا لسبب وهمي وغير حقيقي، حيث فعليا تنزل الدورة الشهرية على البنت في ميعادها الطبيعي ويصاحبها بوجود ألم شهري، ولكن هناك سد أو عائق مانع نزول الدورة الشهرية. أسباب لانقطاع الدورة الشهرية لسبب وهمي وغير حقيقي هو انسداد في القناة التناسلية اللي هي المهبل. رقم 2، انسداد في عنق الرحم. أعراضها: رقم 1 بتتمثل في وجود ألم في ميعاد نزول كل دورة شهرية. رقم 2، وجود وجع أسفل البطن مصاحب بحدوث انتفاخ البطن من أسفل. مضاعفته: امتلاء القناة التناسلية بالدم، ومنه سيؤدي إلى امتلاء عنق الرحم، ثم الوصول إلى الرحم، ومنه إلى الأنابيب، ثم يؤدي إلى انتشار الدم إلى تجويف البطن، وبالتالي قد يؤدي إلى وجود التصاقات، أو قد يؤدي إلى حدوث عدم الإنجاب. ويكمن العلاج في العلاج الجراحي. ومن هنا قد يتساءل البعض: لو هناك فتاة وصلت إلى سن البلوغ، وخصوصا سن 14 من عمرها، وظهر عليها جميع علامات البلوغ ولم تنزل عليها الدورة الشهرية، هنا ماذا نفعل؟ هتتوجهي إلى الطبيب، وذلك لاستبعاد كل ما ذكرناه من أسباب تتعلق بانقطاع الدورة الشهرية لسبب وهمي وغير حقيقي. فإن لم يوجد عائق أو مانع في عدم نزول الدورة الشهرية فلا داعي للقلق، وهتتوجهي للطبيب مرة أخرى بعد 2 سنين، يعني عندما تصل الفتاة إلى سن 16، حتى لو نزل الدورة الشهرية عليها، وذلك للإطمئنان في عدم حدوث أي اضطرابات قد حدثت أو تحدث في الهرمونات الأنثوية. النوع الثالث وهو انقطاع الدورة الشهرية الأولي، وهو عبارة عن عدم نزول الدورة الشهرية لفتاة وصل سن 14 من عمرها مع عدم ظهور علامات البلوغ نهائيا، مثل ظهور تطورات في الثدي وظهور شعر العانة وشعر الإبط، أو عبارة عن عدم نزول الدورة الشهرية على فتاة
وصلت سن 16 من عمرها، مع ظهور جميع علامات البلوغ الأخرى مثل ظهور تطورات في الثدي وظهور شعر العانة وظهور شعر الإبط. وهذا دليل على وجود خلل في تنظيم الهرمونات الأنثوية. أسباب انقطاع الدورة الشهرية الأولي كثيرة جدا، فمنها أسباب تتعلق بالهيبوثالاموس، وهي عبارة عن متلازمات نادرة جدا في الحدوث يصاحبها نقص في إفراز هرمون GnRH الذي يفرز من الهيبوثالاموس، والمسؤول عن تحفيز الغدة النخامية والمبيض على إفراز جميع الهرمونات الأنثوية الأخرى، حيث تؤدي إلى نقص الهرمونات الأنثوية، وبالتالي سيؤدي إلى وجود مشاكل في ظهور علامات البلوغ عند الإناث، وأيضا سيؤدي إلى عدم نزول الدورة الشهرية. رقم 2، أسباب متعلقة بالغدة النخامية، وهي عبارة عن متلازمات نادرة جدا في الحدوث بيصاحبها نقص في إفراز هرموني ال FSH وال LH اللذان يفرزان من الغدة النخامية، وهذه الهرمونات مسؤولة عن تحفيز المبيض على إفراز هرموني الاستروجين والبروجسترون، وبالتالي سيؤدي إلى وجود مشاكل في ظهور علامات البلوغ عند الإناث، وأيضا سيؤدي إلى عدم نزول الدورة الشهرية. العامل الثالث وهو أسباب متعلقة بالمبيض، وهي عبارة عن متلازمات ليست نادرة في الحدوث، مثل رقم 1 متلازمة ترنر، والتي بيصاحب هذه المتلازمة بنقص في عدد الكروموسومات، ويصاحبها أيضا بوجود نتوء في الرقبة مع قصرها، وفي نفس الوقت بنلاحظ بفقدان السمع ووجود ثدي غير مكتمل في النمو، مع وجود مسافة كبيرة بين حلمتي الثدي. وهناك أمراض متعلقة بهذه المتلازمة، مثل أمراض تتعلق بالقلب، وأمراض تتعلق بالكبد، وأمراض تتعلق أيضا بوجود مشاكل في الكلية، وبنلاحظ أيضا وجود قصور في عمل الغدة الدرقية. وأخيرا بنلاحظ بخلو المبيض من البويضات مع وجود طبقة ليفية عليه. وهنا طبيا بنقسم الحالات إلى نوعين: لو كانت ترنر فلن يوجد عندها بويضات وبالتالي لن تحمل نهائيا، ولو كانت موزايك نوع من أنواع الترنر فسيوجد عندها بويضات وبالتالي قد تحمل، ولكن يفضل حدوث الحمل قبل سن 40 خوفا من دخولها في مرض يسمى طبيا بريماتيور اوفيريان فيلير، وهو عدم قدرة المبيض على إنتاج البيضات. ويكمن التشخيص في رقم 1 مستوى هرمون الاستروجين، وبنلاحظه دايما إن هو بيكون منخفض. رقم 2 مستوى هرمون ال FSH، ودايما بنلاحظ وجود هذا الهرمون بمستوى عالي جدا. وأخيرا يكمن علاج هذه المتلازمة في هرموني الاستروجين والبروجسترون. المتلازمة الثانية وهي متلازمة عدم استجابة الجسم لهرمون الأندروجين، وهو عبارة عن مرض جيني ينتج عن هذا المرض وجود فتاة جميلة جدا في المظهر والشكل والهيئة بتاعتها، ولكن بكروموسومات ذكورية. أعراض هذه المتلازمة بتتمثل في رقم 1 عدم ظهور شعر العانة وشعر الإبط عند الفتاة. رقم 2 تطور الثدي بدرجة بسيطة. رقم 3 تظهر الفتاة كأنثى في الشكل الخارجي لها وفي المظهر وفي الهيئة، ولكن عند التحليل الوراثي أو التحليل الجيني لها بنلاقي كروموسوماتها بتشبه الكروموسومات الذكورية، يعني التحليل الجيني لها بيطلع 46 XY وليس 46 XX. وعند الفحص بالسونار والأشعة بنجد عدم وجود الرحم وعدم وجود الأنابيب وعدم وجود المبيض، وبنجد أيضا خصيتين معلقتين في البطن، وهذه الفتاة لن تحمل قطعيا. ويكمن العلاج في رقم 1 العلاج الهرموني، حيث بنعطي لهذه الفتاة هرموني الاستروجين والبروجسترون. رقم 2
العلاج الجراحي. وفائدة الجراحة هنا في استئصال الخصيتين من البطن، ويفضل قبل وصول البنت سن 16 أو 18 من عمرها. السبب الثالث وهو عوامل متعلقة بالرحم. فهناك متلازمات عديدة جدا تؤدي إلى عدم نزول الدورة الشهرية، ومن أشهر هذه المتلازمات المتعلقة بالرحم متلازمة عدم تكون الرحم، وهي عبارة عن متلازمة بتحدث نتيجة عدم وجود القناة الأنبوبية المكونة للرحم أثناء مرحلة الجنين، مع ملاحظة عدم وجود سبب جيني أو وراثي يؤدي إلى منع تكوينها. وبالتالي الأشخاص المصابين بهذه المتلازمة عبارة عن أنثى شكلا وجينيا. أعراض هذه المتلازمة بتتمثل في غياب أو عدم تكوين أو عدم وجود الرحم. رقم 2 وجود مبايض وظهورها طبيعيا مع وجود بويضات بها، وبالتالي هذه الفتاة قد تنجب عن طريق أخذ بويضات من المبيض بتاعها وتلقيحها خارجيا. ويكمن العلاج في العلاج الجراحي. لذلك دايما بننصح إن وصلت الفتاة إلى سن 14 أو إلى سن 16 من عمرها يفضل أخذ الفتاة إلى طبيب أمراض النساء، وذلك لمعرفة سبب عدم نزول الدورة الشهرية عليها. النوع الرابع والأخير وهو انقطاع الدورة الشهرية الثانوي، وهو عبارة عن انقطاع الدورة الشهرية لمدة 3 أشهر متتاليين إذا كانت الدورة السابقة لها منتظمة، أو انقطاع الدورة الشهرية لمدة 6 أشهر إذا كانت الدورة السابقة لها غير منتظمة أو كميتها قليلة. هذا النوع شائع جدا وشهير جدا، ودايما بنلاحظه على جميع الفتيات وعلى جميع السيدات، وأسبابه كثيرة جدا. فمنها أسباب متعلقة بالهايبوثالاموس، وتتمثل في رقم 1 حدوث صدمة أو التهاب أو وجود ورم في الهايبوثالاموس. رقم 2 العامل النفسي، حيث يعتبر العامل النفسي من أشهر أسباب انقطاع الدورة الشهرية، مثل وجود قلق مستمر أو توتر أثناء الامتحانات، وبيكون دايما مصاحب بضعف في الجسم ونقص في الوزن بتاع الجسم، وأيضا انخفاض في مستوى السكر. رقم 3 الرغبة في إنجاب طفل، حيث تأتي سيدة وبطنها منتفخة جدا كأنها تشبه الحامل وهي بالفعل ليست حامل، وهذا يحدث نتيجة العامل النفسي. رقم 2 وهي أسباب متعلقة بالغدة النخامية، حيث قد تتعرض الغدة النخامية لحدوث صدمة، أو قد تتعرض لوجود ورم بها، أو قد تتعرض لحدوث التهاب بها، أو قد تتعرض إلى نزيف داخلي، وبالتالي سيؤدي إلى نقص في مستوى هرموني FSH والLH. العامل الثالث وهو أسباب متعلقة بالمبيض، وهذا العامل بيعد من الأسباب الرئيسية والمشهورة جدا في حدوث انقطاع الدورة الشهرية، وبيتمثل في رقم 1 وجود تكيسات بالمبيض، وبيعد هذا السبب شهير جدا في حدوث انقطاع الدورة الشهرية. رقم 2 فراغ وخلو المبيض من البويضات مع حدوث خلل واضطرابات بالهرمونات الأنثوية، وبيحدث عادة مع الإناث اللي بيستخدموا أدوية للخصوبة والمنشطات. رقم 3 مقاومة المبيض للهرمونات وعدم الاستجابة لتأثير الهرمونات الأنثوية. رقم 4 زيادة في هرمون البرولاكتين. وأخيرا حدوث ورم أو التهاب بالمبيض أو تعرض المبيض سابقا للعمليات الجراحية.